حضرة سيدنا بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لمن الأرض وما فيها إن كنتم تعلمون. ما شاء الله ما شاء الله. سيقولون لله. ما شاء الله. قل أفلا قل أفلا تذكرون. ما شاء الله ما شاء الله. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. جميل جدا ما شاء الله. فنان ما شاء الله. بارك الله فيك. قل أفلا تذكرون. قل من رب السماوات السبع ورب العرش
أحسنت ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون ما شاء الله جميل جدا تبارك الله ممتاز ما شاء الله. قل أفلا بسم الله الرحمن الرحيم قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله. ما شاء الله أحسنت ما شاء الله جميل جدا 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 ما شاء الله. ما شاء الله. قل أفلا قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون ما شاء الله أعزك الله ما شاء الله بارك الله فيك. قل أفلا قل أفلا تتقون قل أفلا تتقون قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله سيقولون قل من رب السماوات
كل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم سيقولون الله قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن تعلمون سيقولون الله من ولد ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان الله سبحان الله سبحان الله عما يصفون عالم الغيب والشهادة فتعالى عما عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون عالم الغيب والشهادة فتعالى عما ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان بس عليك ما شاء الله سبحان الله عما يصفون
فتعالي عما يشركون بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك جمال ما شاء الله هكذا ما شاء الله احسن جميل جدا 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 بارك الله فيك الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى ما شاء الله والذي أخرج المرعى فجعله أحوى سنقرئك فلا بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى
إنه يعلم الجهر وما يخفي ونيسرك لليسر لا الله أكبر والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إنا فصل لربك وانحر فصل لربك وانحر بسم الله إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك صدق الله العظيم. جزا الله بالخيرات عنا أئمة لنا نقل